عمرك سألت نفسك ليه في ناس بتنجح بسرعة وتحقق أهدافها بسهولة، بينما ناس تانية تفضل تلف في نفس الدايرة من غير ما توصل لحاجة؟ الموضوع مش صدفة ومش حظ، السر كله في العادات. النهاردة هنتكلم عن واحد من أخطر الكتب اللي غيرت حياة ملايين البشر حول العالم، العادات السبع للناس الأكثر فعالية لستيفن كوفي. الكتاب ده مش مجرد كلام نظري، لا، ده خريطة حياة، خطوات عملية تقدر تبدأ تطبقها من دلوقتي علشان تسيطر على وقتك وعلاقاتك وشغلك وتبني لنفسك مستقبل ناجح. فلو عايز تتعلم ازاي تشتغل بذكاء مش بمجهود وبس وتبقى نسخة أقوى من نفسك، خليك معايا للآخر، لأن اللي جاي هيغير طريقتك في التفكير 180 درجة. العادة الأولى: كن مبادراً. Be proactive. تخيل معايا إنك واقف في محطة أتوبيس، وفي شخص طول الوقت بيشتكي إن الجو حر والزحمة خانقة والأتوبيس اتأخر. في نفس اللحظة في شخص تاني فتح الموبايل، لقى طريق بديل بالمواصلات، أو قرر يمشي شوية على رجله عشان يوصل أسرع. الاتنين في نفس الموقف، لكن رد فعلهم مختلف تماماً. وده جوهر العادة الأولى. أنت مش مجرد رد فعل للظروف حواليك، أنت عندك حرية الاختيار. الناس الأكثر فاعلية بيشوفوا إنهم مش ضحايا للظروف أو البيئة، بالعكس، بيعتبروا إن عندهم القدرة على اتخاذ قرارات تصنع الفرق في حياتهم. كوفي بيسمي ده الفرق بين الدائرة المؤثرة Circle of Influence والدائرة الواسعة Circle of Concern. في حاجات تقدر تتحكم فيها، زي عاداتك، أفكارك، وقتك، اختياراتك. وفي حاجات ما تقدرش تتحكم فيها، زي الطقس، أسعار السوق، أو تصرفات الناس. الشخص المبادر بيركز على الحاجات اللي في دايرة تأثيره وبيشتغل عليها، ومع الوقت بتكبر قدرته وتأثيره. أما الشخص السلبي فبيركز على اللي بره سيطرته، يفضل يشتكي ويتحسر، وبالتالي دايرته بتصغر أكتر وأكتر. مثال عملي: لو عندك شغل ومش عاجبك المدير أو الظروف، الشخص السلبي هيشتكي طول الوقت، لكن المبادر ممكن يتعلم مهارات جديدة، يطور نفسه، ويدور على فرص أحسن. النتيجة بيغير مستقبله. نصيحة للتطبيق: من النهاردة جرب تعمل لستة من موقفين، حاجات أقدر أغيرها: وزني، مهاراتي، طريقة كلامي. حاجات ما أقدرش أغيرها: الطقس، الماضي، تصرفات الناس. وركز فقط على اللي في إيدك تغيره. الخلاصة: النجاح مش صدفة ولا قدر محتوم. النجاح بيبدأ من قرار داخلي، إنك تكون مبادر، مش مجرد رد فعل. العادة التانية: ابدأ والنهاية في ذهنك. Begin with the end in mind. تخيل إنك راكب تاكسي من غير ما تقول للسواق رايح فين. طبيعي هتلف وتدور وممكن توصل لمكان ملوش أي علاقة باللي محتاجه. نفس الشيء بيحصل في حياتنا لما نعيش من غير رؤية واضحة أو هدف محدد. كوفي بيقول العادة دي معناها إنك تبني حياتك على تصميم أو خطة واضحة، مش على الصدفة. يعني يكون عندك صورة ذهنية عن الشخص اللي عاوز تكونه وعن الحياة اللي نفسك تعيشها. مثال عملي: شخص بيقول نفسي أكون شخص ناجح. شخص تاني بيقول نفسي أكون طبيب ناجح متخصص في علاج الأطفال، أساعد الفقراء، وأكون أب صالح لأسرتي. الفرق كبير. التاني عنده رؤية واضحة، وبالتالي خطواته اليومية بتخدم الهدف ده. نصيحة للتطبيق: اكتب رسالة حياتك أو فيجن ستيتمنت، زي عقد بينك وبين نفسك. إيه المبادئ اللي عاوز تعيش بيها؟ إيه الصورة اللي تحب الناس يفتكروك بيها بعد غيابك؟ إيه أولوياتك؟ عيلتك، شغلك، صحتك، خدمتك للمجتمع. الخلاصة: ابدأ دايما من النهاية. حدد صورتك الأخيرة اللي عاوز توصل لها وخليها دليل يومي لقراراتك. العادة الثالثة: ضع الأولويات أولاً. Put first things first. كوفي هنا بيربط بين العادة الأولى والتانية. العادة الأولى: قرر تبقى مبادر.
العادة التانية، حدد هدفك. العادة التالتة، نفذ الأولويات اللي توصلك لهدفك. كوفي قسم الوقت ل4 مربعات. 1. مهم وعاجل، زي أزمة صحية أو موعد امتحان. 2. مهم وغير عاجل، زي الرياضة، تطوير نفسك، علاقات. 3. غير مهم وعاجل، مكالمات مقاطعة، رسائل عشوائية. 4. غير مهم وغير عاجل، تضيع وقت على سوشيال ميديا مثلا. الأشخاص الفعالين بيفضلوا المربع التاني، المهم وغير العاجل. ليه؟ لأنه استثمار في المستقبل، تعلم، وقاية، تخطيط. مثال عملي: بدل ما تستنى تقع في أزمة صحية وتدخل المستشفى، مربع 1، اعمل رياضة وتاكل صح، مربع 2. نصيحة للتطبيق: كل يوم الصبح اسأل نفسك، ايه أهم 3 حاجات لازم أعملها النهاردة عشان تقربني من هدفي؟ الخلاصة: النجاح مش إنك تعمل كل حاجة، النجاح إنك تعمل الأهم أولاً. العادة الرابعة، فكر رابح رابح. Think win-win. الحياة مش مباراة صفرية، يا أنا يا أنت. التفكير الفعال هو نكسب إحنا الاتنين. الناس عادة بتفكر ب4 طرق: أنا أكسب وإنت تخسر، أو أنت تكسب وأنا أخسر، أو كلنا نخسر، أو كلنا نكسب. win-win. مثال عملي: لو بتتفاوض على مشروع، بدل ما تركز إنك تاخد أكتر، فكر إزاي الطرفين يطلعوا مستفيدين. كده العلاقة هتستمر وتنجح على المدى الطويل. نصيحة للتطبيق: لما تدخل أي حوار أو تفاوض، اسأل نفسك، إزاي الطرف التاني يخرج مبسوط وأنا كمان أحقق اللي عايزه؟ الخلاصة: التفكير رابح رابح بيبني الثقة وبيخلي العلاقات طويلة المدى ومثمرة. العادة الخامسة: اسعى أولاً للفهم ثم ليفهم. معظم الناس بيسمعوا مش عشان يفهموا، لكن عشان يجهزوا الرد. كوفي بيقول: لو عايز تبني ثقة وتأثير، لازم تتعلم الاستماع المتعاطف. مثال عملي: طفلك زعلان، بدل ما تقول له خلاص ما تعيطش، جرب تسمعه وتفهم مشاعره. أنا حاسس إنك متضايق لأن أصحابك ما لعبوش معاك، صح؟ مجرد إنك تفهمه ده بيبني جسر من الثقة. نصيحة للتطبيق: في أي نقاش، جرب تعيد صياغة كلام الطرف التاني قبل ما ترد. أنت قصدك كذا وكذا، صح؟ هتتفاجئ قد إيه بيخلي الناس تحس إنك مهتم فعلا. الخلاصة: الاستماع الفعال سر العلاقات القوية. افهم الأول وبعدين اطلب إنك تتفهم. العادة السادسة: التكاتف synergize. يعني قوة الفريق والتعاون والإبداع الجماعي. التكاتف يعني إن 1+1 يساوي 3 مش 2. الفكرة لما العقول والقدرات المختلفة تشتغل مع بعض، بيطلعوا بحلول مبتكرة ما كانش أي فرد يقدر يطلعها لوحده. مثال عملي: في شغل فريق، شخص عنده رؤية استراتيجية، وشخص مبدع، وشخص عملي. كل واحد لو اشتغل لوحده مش هيحقق كتير، لكن مع بعض يقدروا يعملوا إنجازات ضخمة. نصيحة للتطبيق: لما تختلف مع شخص، اعتبر الاختلاف فرصة لاكتشاف فكرة جديدة بدل ما يكون صراع. الخلاصة: القوة الحقيقية في التعاون مش في الفردية. العادة السابعة: اشحن المنشار. sharpen the saw. لو معاك منشار بتقطع بيه خشب ومع الوقت بقى غير حاد، تفتكر الحل إنك تفضل تقطع ولا تشحن المنشار الأول؟ نفس الشيء مع نفسك. كوفي بيقول: لازم تجدد نفسك باستمرار في 4 مجالات: الجسد، صحة، رياضة، غذاء. العقل، تعلم، قراءة، تطوير. العاطفة، علاقات صحية، حب، خدمة. الروح، قيم، إيمان، تأمل. مثال عملي:
شخص بيشتغل 16 ساعة في اليوم من غير ما ياخد باله من صحته. بعد فترة بينهار، لا عارف يشتغل ولا يستمتع. لو كان خصص ساعة يوميا للرياضة والراحة كان هيكمل بنفس الكفاءة. نصيحة للتطبيق: خصص وقت ثابت في الأسبوع لتجديد نفسك في ال4 جوانب دي، حتى لو ساعة لكل جانب. ولحد هنا يا أبطال خلصنا رحلتنا مع كتاب العادات السبعة للناس الأكثر فعالية. اللي لازم نفتكره إن النجاح مش بيجي مرة واحدة ولا بينزل علينا فجأة. النجاح هو نتيجة عادات صغيرة بنكررها كل يوم. ابدأ بخطوة بسيطة، اختار عادة واحدة من ال7 وطبقها من النهاردة. لما تلاقي نفسك بتتطور حتى ولو بنسبة 1% يومياً، هتتفاجئ بعد فترة إزاي حياتك كلها اتغيرت. لو حاسس إن الفيديو ده ألهمك أو فتح لك زاوية جديدة في التفكير، ما تنساش تدعمنا بلايك وتكتب لي في الكومنتات إيه أكتر عادة حسيت إنها لمست حياتك فعلاً وعايز تبدأ بيها. وافتكر دايماً، النجاح مش صدفة، النجاح اختيار، والعادات هي الطريق. أشوفكم في الفيديو الجاي. باي.